فراسي بانني هاد السيد انا وياه ما واصلين حتى بلاصه، ماشي من ناحيه كيف فرشخني ونفرشخو، انا صراحه ما ساهلاش، ولكن قيدت ليا غير الحريه ديالي. بغيت نخدم خليني نخدم، بغيت نقرا خليني نقرا. ياك نهار الاول شردت عليك وقلتي لي ما خاصكش تقلب عليا هذه. السلام عليكم، كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ما شاء الله واحد الفيديو سبيسيال، نتمنى تصنتوا ليه. دوروا الكاميرا بحال هكا، مع بقيتو كديروا غيمشي لكم فيديو، ولا ديروا الكيت بحالي وتصنتوا، حقاش هذه منها نصائح، منها قصه، منها بزاف ديال الناس كيسولوني على هذا الموضوع. لا تزوجت راجل كبير واش غادي يكون عندي معاه مشاكل؟ شنو هما السلبيات في هذا الزواج؟ بزاف د الحوايج. كيف شفتوا اختكم عندها تجربه، غادي نهضر معاكم ونعاود لكم شويه ونقول لكم الاسباب اللي علاش طلقت انايا. واش راجلي الاول صغار من هاد راجلي اللي خديت زعما انك، وخديت راجل كبير حقاش راجل صغير خرجها فيا. كيجاوبوني بزاف ديال الاسئله، كيقولوا لي البنات تمنى تجاوبيني عليهم. قلت لهم والله ان شاء الله ندير لكم فيديو. اول حاجه غنجاوبكم عليها بان راجلي الاول ماشي صغر من راجلي الثاني، لا هذا راه صغر منه بشي عام ولا عامين. هذا الراجل الثاني صغر من راجلي بعام ولا عامين، بانني انا عندي تجربه مع الرجال الكبار صراحه. ماشي كنت مجوجه براجل صغير وحقه وخرجها مني وطلقته ومشيت تزوجت راجل كبير، لا لا. غنقول لكم من الاسباب وغنقول لكم من الفرق بين هذا الراجل وهذا الراجل، وانا شنو استخلصت من هذا الشيء. بان صراحه الرجاله بحال الطوب، وما عرفتش كيقولوا لها حجر وطوب، بحال هكا حجر وطوب. زمانك راه كلشي فحال كيف السن، كيف كبير كيف صغير. انا غادي نقول لكم بشويه. واخا اسمح لي الزوج السابق ندير لك فيديو، ولكن هو ما يتقلقش، ما نقول له السميه لا والو، ماشي مشكل زعما، راه صديق زعما، ماشي طلقت منه، صديق. صراحه زواجي الاول علاش طلقت صراحه، واول مره هادشي غادي نقولوا. واخا انا طلقت مع عمرنا ما عرفوا الاسباب انا علاش طلقت، حقاش انا من دوك الناس كنت تزوجت اول مره العمر ديالي كان عندي 16 عام، دزت على المحكمه. انا من دوك الناس ما بزز عليا حتى واحد الزواج. هذا كان المدرب ديالي زعما، هو كان موظف اون بليس كان كيدير هادشي ديال السبور وهادشي، وتلاقيت معاه تما زعما صدفه. من داكشي ما داش الوقت بزاف وتزوجت، زعما ما خداش وقت بزاف، ماشي تجي تفقت كنت باقا صغيره تزوجت. صراحه هذاك الراجل نهار تزوج بيه نهار الاول، وهذا هو اول فخ. سمعوني، هو نهار الاول كتلاقي مع الراجل كيبدا يبين لك غير الاحلام، غنتهلا فيك، غتعيشي بخير، غنخرجوا، غنسافروا، غتبقاي تلبسي بحال هكا. هذا كاع اللي كثر عليك بحك مشكله والله. هذا من اول الاسباب. انا ملي كنت في داك السن وقال لي بنادم غادي تعيشي بخير، زعما ماشي من ناحيه الماديات، لا لا لا, لا. انا ما عنديش مشكل ديال الماديات، ديال الحريه ما كنحماش لي قيد الحريه ديالي اللي عطاني ربي في القانون. في القانون انا ما كنديرش زعما شي حاجه خايبه، ولكن باش شويه تكوني بخير كتلبسي سبورتيف، شويه يقول لك بلاتي جلسي من السبور، شويه ما تبقايش صابغي شعرك، شويه ديري الزيف بحال هكا، شويه بحال هكا، شويه. هذاك كيشوفك ياك ما خدام معاك، هذاك كيشوفك ياك ما كيقرا معاك. حقاش انايا زعما ماشي تزوجت من دوك الناس اللي كتجلس، راه قلت لكم ما كنجلسش في الدار. ميم كنت في زواجي الاول كنت كنقرا، فهمتيني. درت واحد الفورماسيون وشديت ديبلوم وحبست من الانفورماتيك ودرت عاوتاني ليستيتيك، ما كنتش جالسه. ومن بعد بديت خدامه. وهادو كانوا من الاسباب زعما من هذا الراجل. وانا خديت نظره، راه كاع الرجال الكبار بحال هكاك فيهم الغيره الزايده. شافك هذاك ما كيقرا معاك، عودي لبسي هذه من طلعي للسطاح، واحد الغيره شويه زايده، فهمتي، كتبدل بنادم مع الوقت. وانا ملي وصلت لواحد السن تقريبا طالعه في 21 عام، صافي ما وليت كنشوف في راسي بانني هاد السيد انا وياه ما واصلين حتى بلاصه. ماشي من ناحيه كيف فرشخني ونفرشخو، انا صراحه ما ساهلاش، ولكن حنا ما واصلينش لذاك المستوى، غير المستوى العلاقه السامه. انا ما مرتاحاش معاك، عرفتي اش كتفهم بزاف كيقولوا ليا كتكوني حاسه براسك ما مرتاحاش مع داك الانسان، ماشي حقاش دار لك شي حاجه، ومن غير الضرب وداك الشيء كتكوني نتيا ما حاسه براسك ما مزيانش. صافي انا بقيت واحد المده ديال عامين، نتمنى ما تقلقش مني وانا كنعاود هادشي باليوتيوب. والله وراجل مزيان صراحه، قلت لكم راه صديق، ماشي زعما كنجير فيه ولا شي حاجه، راه صديق ديالي. انا كنهضر على العلاقه الزوجيه علاش طلقنا زعما، كان هذا هو السبب اللي كان. الغيره الزايده، الغيره الزايده بزاف صراحه، بزاف
من اقرب المقربين تيغير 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 تيغير. ما علينا، هادو ملي كانوا من الاسباب زعما اللي بداو بالمشاكل ديالنا. ومن بعد المشاكل هو ملي وصلت داك السن انا ديال 20 عام صافي وبديت كنكبر، بغيت انت انا نحقق ذاتي وندير شحال من حاجه ونلقى واحد الكرياج حبس. لا، كلشي بالاوتوريزاسيون، كلشي بهذا. ما عجبنيش هذاك الشيء. واون بليس ماشي غنفهمكم دابا مالك لا جيت انا لابسه شي حاجه كسوه مثلا، واخا انا ماشي قليل فاش كنلبس كساوي داكشي، مثلا لبست كسوه وجيت عندو كانت معريه منها وقلت ليه كيفاش جاتك. شوفوا الجواب باش غيجاوبني مالك، وانا نقول لكم الجواب اللي غيجاوبني به الراجل الثاني والراجل الاول. وشوفوا الفرق مثلا باش قلت لكم. مالك غيقول لي كيفاش انتي شفتي راسك، كيفاش نتيا شفتي راسك. لا عجبك راسك سيري من ملي غيقول لي بحال هكا صح كنعرف راه الكسوه خاصني نحيدها. ما يقول لي غيقول لي بحال هكا شوفي نتيا كيفاش كيبان لك راسك، واش نتيا مرتاحه في ديك اللبسه، واش تقدري تخرجي بها، شوفي نتيا مع راساتك زعما فهمي راسك بوحدك باحترام. الراجل الاول لا كان هذا السؤال غادي نلبس هذيك الكسوه غتكون واحد سيري حيدي هادي واحد كلمات اللي خاصهم ما يتقالوا صراحه. واكثريه قلت لكم انا من دوك الناس ما محتاجاش راجل باش يصرف عليا ولا يخدم عليا. انا ما تقيدش ليا غير الحريه ديالي. بغيت نخدم خليني نخدم، بغيت نقرا خليني نقرا. ياك نهار الاول شرطت عليك وقلت لي ما خاصكش تقلب عليا، هذه هي حتى في الصحبه ديالي مع البنات. النهار الاول قلت لك انا راه شوف كنقولها للبنادم تصاحبي معايا ولكن لا ضريتيني راه عندي واحد الفم خطير. من الاخر ما عجبك الحال معايا كملي معايا، ما عجبكش الحال ها انت ها المحطه. حتى هي كنتمنى تقولي لي قولي لي انا كذابه، قولي لي انا هذه، ماشي تبيعني الوهم. فهمت؟ هذا هو الفرق. تبيعني الوهام وغنخليك تريني وغنخليك ديري ونخليك ديري. مع مر السنين باش انا ما بغيتش نعاود في التفاصيل، مع مر السنين صافي ما بقاش هذاك الشيء. ملي وليت كنجلس مع راسي وانايا في 21 عام كنقول كوثر كنتي كتحلمي وكان عندك امال وبغيتي ديري وديري وصافي انت غتبقاي جالسه هنا مرا اصبروا مع دنوس 10 تومه. انا ما كنحتقرش الناس. انا امي ديال الدار امي كتقول لي هاد الهضره، كانت تقول لي الناس راه ما لقاوش داك الراجل راه جالسه بخير. تنقول لها امي انتي شفتي حياتك واختاريتيها بحال هكا، كل واحد كيفاش كيختار حياته. سمحي لي انا نهار الاول نهار تلاقيت معك اخويا واي واحد يديرها حطي الشروط ديالك، ماشي نبداو نتحابوا في بعضياتنا ما عندناش الوقت. لا، الشروط ديالي شوف انا كنتعصب ما كيعجبنيش هكا، انا كنبغي نكون انا وياك بوحدنا من الاول. نتيا ما تبيعي تقول لي انا غنجلس لامك ونديرها بحال امي ونماصي لها رجليها وداك الدجيار وهو يجيرك ونهار تبداو في العلاقه تبداو في المحكمه. سي با لا بين. اون بليس تولدوا ولد ولا بنت ضحيه المجتمع. وانتم كتشوفوا دابا المجتمع كيفاش غادي. اكثريه اللي كانوا بنادم مطلقين بلا ما نقول لكم الدراري كيفاش عايشين ويسهل عليك الله وتمشي لبرا وولدك هنا وقوم باغيش يعطيك الحضانه. لا ما بنادم يفيت هادشي من النهار الاول. قول لي يا خويا شنو هو الديفوات اللي فيك، نحاول الوقت ديال الخطوبه نشوف الديفوات اللي فيه وهو تا هو بغى يشوف الديفوات اللي فيا. احسن يشوفك من النهار الاول باش يتقبلك كما نتيا وانايا زعما كنت تي تقبليه كما هو. ما علينا. قلت لكم هذا كان سبب من الاسباب، وقلت لكم ما كانش زعما فارق السن بين مالك وانا غادي نعاود لكم زعما الصفات ديال مالك كي دايرين اللي خايبين واللي زوينين. هذاك السيد صراحه والله العظيم طلقنا وبقينا صحاب زعما دي زامي. انا وراقي الا بغيت شي ورقه ديال شي حاجه في العماله هو يمشي يجيبها لي زعما ما عندناش مشكل. نمشي للبلاد ونعطيه ولدي الصغير ويديه التيران ويتريني بيه ويجيب ليه كره عادي زعما اصدقاء. هو سهل عليه الله، هو ما تزوج صراحه، ولكن باقا بنتي كتمشي عندو عادي بحال النهار الاول زعما نورمال. احسن حاجه تكون العلاقه بحال هكا حقاش تقطروا طيحوا في شيكا. شفتوا دابا شحال من وحده مجوجه ووليداتها باقين في المغرب حقاش الراجل ما باغيش يعطيها الحضانه واخد ليها الدراري وتجرجر. كتعيشوا حياتكم كلها مجرجره. واخا تجي لفرنسا وتخلي ولادك في المغرب ولا تجي لايطاليا وتجوجي وتولدي حياتك عذاب، هذوك الدراري غيخرجوها منك. واخا ديري معاهم مزيان يقول لك علاش خليتينا ومشيتي ولدتي ولاد اخرين. بزاف ديال الحالات اللي هذا بنادم ايفيتي تشوفي الراجل الخيوبيه اللي فيه اكثريه وتشوفي واش غتقبليها. فهمتي؟ خانز. انا كنعرف وحده قالت لك خانز راجل خانز حقاش ما كيغسلش رجليه فهذا وصحبه ومجوجه به 6 سنين وعلى قبل هادي وقالتها في المحكمه وقالوا لها والدها ما كنتي مسطي. قالت لهم ويلي رجلي خانزين صافي ما تيغسلهمش عندهم نفس مشكل بسيط. لادب بنادم يحفظ بعضياتهم.
غادي نعاود لكم ليستوار جيسكا فين تلاقيت مع مالك وفين كنت خدامه. انا عاودت لكم دابا الطلاق ديالي وفين كنت خدامه في واحد لوطيل ومجوجه زعما وحياتي الزوجيه عاديه. طلقت، كل واحد مشى في حالاته، وانايا غبرت من ديك المدينه من بعد قصه طويله كيفاش تلاقيت مع مالك. قلت لكم غنقولها لكم في فيديو راه كاين ديجا مصور. في الصدف تلاقيت مع مالك، وهو قلت لكم في السن تقريبا فاوتين هما بعامين. مالك صغر منه، عبد الملك صغر من الراجل الاول زعما. ما علينا. النهار الاول ولا نهار تلاقيت معاه، حقاش انا واحد المده وانا كنهضر معاه زعما عاد قررنا باش نتخاطبوا لبعضياتنا وداكشي هضرنا. كنت دائما كنبازي على نعرف الحاجات الخايبين عليه بزاف، على الخدمه ديالو، واش كتعجبو الخدمه، واش هو كيبقى جالس في الدار ما كيخدمش، كيفاش كيتعامل مع الدراري الصغار، واش باغي الاولاد، واش باغي مراه في الصفات ديولي انايا. ما تنساوش انا راه ماشي الراجل الاول حقا هو كان خايب وانا كنت زوينه، لا، حتى انا راه فيا حوايج خايبين بزاف ديال الصفات زعما اللي كنهضر على الحياه الزوجيه. انا من دوك الناس شويه بحال الراجل، فهمتي؟ كنبغي انا تكون كلمتي، انا كنبغي ندير في الحياه، راه فهمتوني زعما. حتى انا من دوك الناس حتى هو باغي مراه ديال الدار تجلس طيب وتاكل تجلس في القنيته. انا ماشي من داك النوع اللي هذا كل واحد شد طريقه. وانا نهار الاول قلتها لك، هو قال من بعد تبدل. صبرنا 5 سنين، من بعد حيدنا الصبير ومشينا نشوفوا حياه اخرى. نهار تلاقيت مع مالك اول دائما كنت كنقولها ليه لا في التليفون لا نهار تلاقيت معاه، شنو هو زعما كنبغي نعرف عليه الخدمه شنو هو كيبغي، واش كيبغي الدراري الصغار. كنحاول نعاود ليه على داكشي علاش طلقت بالراجل الاول، ميم في الهضره ديالنا وداكشي باش نشوف هو ردات الفعل ديالو، واش هو زعما حتى هو داكور في داكشي مع الراجل الاول ولا هو ديفيرون عليه. عادي زعما عادي، الناس اللي ما عندهمش اكسبيريونس عارفه. ولكن انتم كتفرجوا كتصنتوا، نهار تجلسي معاه ما تجلسيش نتايا باش يجيب ليا ورد وجاب ليا الكادوات راه هو زوين. ناري ما طيحوش في هذا الفخ، ناري داك الفخ ديال الكادوات وديال داكشي. راه نهار غتجوجي سيرتو العائلات اللي عندهم انتير ديال الطلاق. بحالي انا نهار بغيت نطلق العذاب عامين، ناري ضحكوا علينا الجيران، ناري فلانه، ناري هادي، ناري عيب، ناري هذيك ناري ما غتساليش منك. ومني غتسالي من ناري غيبداو لك مسكينه تيطيب لك المخ. لهذا ايفيتي بنادم عارفين من النهار الاول. شوف اخويا، انا راه باقا باغا نقرا، واش تقابل عليا انا باغا نقرا؟ راه ما تقلبش عليا مورا الجواج ونوليو الدراري الصغار، لا ما احسن دابا بنادم نيشان. انا باغا نقرا، بغيت نخدم، وبغيت ان شاء الله كيفاش غنديروا ولا كتب لينا الله الاولاد، واش من برا شي عامين عاد غادي نولدوا. بحال على الاولاد كنت متفقه انا ومالك باش ان شاء الله نهار بقيت عامين في المغرب، ولكن متفقه مع نهار يسر الله انا ما كندير لا فانيد لا والو. واخا ما خاصنيش نهضر في هاد المواضيع زعما ما كنديرش هذوك موانع الحمل، ما كندير والو زعما عايشه في البلاد. قلت لي ان شاء الله نهار غيسهل الله ملي غنجي لهنا لفرنسا كنواعدك باننا لا كتب الله راه داك الشهر الاول، ولكن في المغرب ما نحملش. بنادم رجل هنا ورجل هي يبقى لاصق لي انا دري في راسي والله باش ما نكذبش عليكم. ما علينا. صافي صراحه مالك عاودت لي داكشي ديال زواجي الاول، ديال انا اشنو هو باغا في الحياه، اشنو هو باغا ندير، فين كنشوف. ديما كنتقبل هداكشي، ومع مر الزمان وتزوجت بيه وداكشي صراحه بدا كيبان ليا بانه هو ما تبدلش، ديما واقف في ظهري. مالك من دوك النوع ماشي مشكل المراه تكون احسن منه، حنا المشكل ديالنا حنايا العيالات ولا ديال الرجاله ديالنا اللي هاد الجينيراسيون اللي كيطلقوا اكثريه، والمراه كتكون خدامه. الناس اللي كنعرفهم انا خدامه وبخير عليها وكل شيء، ولكن الراجل كيولي عنده الوسواس بان هي ولات احسن منه. لا هضرت راه كيمارس تزاد عليك، كتباني عليا بزاف ديال الحوايج، ومن سبب الطلاق ما كيبغيكش الراجل ديري جناح والو. ديما راه هو اللي كيخرجوا عليهم. انا راه تنقولها للراجل وتنقولها حتى للبنات، راه الراجل اللي تنفر المراه وكيبقى داك الشكاوي وداك الشك حتى كيخلي المراه فين تسلت. انا هادشي ما كنبروش، ولكن انا غير كنهضر زعمانك بان بنادم خاصو حوار، خاصنا نهضروا. ماشي خاصك حتى تجي مفقوس في الخدمه تجي تفش فيا انا هذا الغل ديالك، لا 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 لا، ماشي هذوك صحاح لك وتجي تبرد فيا انا الغدين. المشاكل ديال الخدمه خويا خليهم مورا الخدمه، خلي من توصل عندي الباب خوي دخل واحد جديد. انا ديما تنقول للراجل ما تجيبش ليا خدمتك، ما تجيب ليا مشاكل، ما تعاود ليا. هادشي خلاني نيت الصحابات ما نتصاحبش معاهم. انا بزاف ديال الناس ميم دابا دايره اليوتيوب ما بقاوش كيهضروا معايا
تصاحبت معاهم من اليوتيوب متتبعات كيسكنوا هنا. واخا تكونوا تفرجوا في هذا الفيديو نيت نقول لكم هذا السبب، انا باغا صاحبه من هذا المنبر كنقولها، بغيت صاحبه، ولكن غنقول لكم من هذا المنبر اين نوع انا ديال الصاحبه. سمحوا لي زعما المواقف كيجيبوا، ولكن انا عزيز عليا نختار صاحبتي، عزيز عليا. كيجيبوا لك المواقف صحابات، ولكن راه الصاحبه فيها وفيها. صاحبه اللي نسمع ليها وتسمع ليا، نضحكوا انا وياها، نشوفوا المستقبل انا وياها، نبكي معاها، نفرح معاها، ولكن ماشي ديك الصاحبه اللي تجيب ليا المشاكل، غير المشاكل مع الصباح مع الصباح مشاكل. لا درت هذه وما كنحمش لك تعاود ليا على الحياه الزوجيه ديالها زعما بالضبط. قال لي وقلت ليه ودار لي ودير لي هذيك. صراحه علاش كنقول لكم انا رجاليه كيجيوني ديك الهضره ديال العيالات خاويه، سي با لا بين. ها انت عاودتي لديك المراه الاخبارك ديالتي وراجلك فرقع لك عينك، وانت راه غتنساي، غيجيب لك دانون وغتضحكوا وغتنساي، وهي غتبقى مفكراها ومفكراها ما تنساهاش. هادشي كنشوفو قدامي بعيني. بنادم من كتكون تصنت لك هي كتسمع غير اللي بغات، كتسمع غير باش تعايرك، غير باش تعايرك، وما غتعايركش بحال هكا حقاش هما ما عندهمش الجرأه اللي تجي تضربك في وجهك، كتحشيها لك مع الهضره. لهذا كان ايفيتي الصحابات. شي وحده فرفوشه باغا تضحك، باغا زعما نخرجوا انا وياها، تجي عندي مرحبا بها، اي حاجه زعما انك بغاتها، نجلسوا نضحكوا ونخرجوا. ولكن باش شكاوي مشاكل، ولا انتيا حقاش محتاجه الوراق وتبقاي تجيب لي بنت خالتك قالت لي، بنت خالي قالت لي. ومنين نقول لبنادم اختي هاد الاسئله ملي كتسوليهم لي انتيا تصاحبتي معايا كما كنهضروا، سيري تفرجي في الفيديوهات كتقولي وعلاش كتجاوبي هذوك اللي عندك في القناه، وهذوك راه مساكن جايين باش يسولوا. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما كيصدعوني مع السبعه يبقاو شاديني في التليفون ما والو. مسكينه كتقول لك الله يرحم لك الوالدين جاوبيني، كتترجافك. وشكون انا؟ شكون دبانه فوق الارض؟ بطبيعه الحال غادي نجاوبها وهي محتاجه ليا. اما انت بغيتي تصدعي ليا راسي وتبقاي تعاودي ليا على راجلك، وانا جامون فوانا انت وراجلك صحابي. زعما انا راه عايشه الحياه الزوينه. اللي هادو افيتو هاد البنات السلبيات اللي كيكونوا عايشين وجامعين الفلوس ودايرين بخير، والدار مع راجلها ولا يكون عندها شي مشكل في المدرسه ولا مع امها ولا مع اختها ولا في الوراق ولا مع الخدمه، وتجي تبقى تلوحها عليك. راه كتحيد هذيك السلبيه وكتلوحها لك على ظهرك انتيا. سي با لا بين. كل واحد يخلي مشاكله اللي انا ما عندي ما نزيدك. كاينين شي مشاكل ما كيتقالوش بحال ديال الراجل والمراه. علاش غتجي تقولها لصاحبتك؟ وصاحبتك اختك ولا امك هي ولا خوك غير عنده اكسي يقدر يهضر بيناتكم ويجمعكم، هذيك صاحبتك سي با لا بين. خلي الاسرار ودو صافي العيالات. صراحه عزيز عليا شي فرفوشه ونضحكوا وطيب هي وندير انا طويجين ونديروا كاميرا ونبقاو ضاحكين انا وياها ولادي ولادها وكل شيء بخير. ماشي تبقاي تحسبي ليا وملي نكون نهضر انا وياك تحشيها ليا في الهضره، هذه ما كتعجبنيش صراحه. ما علينا نرجعوا الموضوع ديالنا. راني طولت عليكم وخرجت لكم على الموضوع، ولكن شي جاب شي. هذا الفيديو طويل نتمنى تكملوه. خليت لكم في الزواج ديال مالك وقلت لكم داكشي اللي قلت ليه هو اللي كان في الطلاق ديالي، والحمد لله مع مور السنين بدا كيبان. هو في الاول فاش جيت انا هنا لفرنسا بغيت نطبق عليه ديك الهضره اللي قلت ليه ونلقى مشكل، حقاش عاوتاني جيت انا بحال روفيكس، بحال انا بغيت ندير عليك هضرتي. هو مرضاها صراحه، قال لي ما يمكنش. ما يمكنش لا ديري عليك هذيك التصاره ديالك، ما يمكنش. وبقيت انا وياه شي 3 شهور بحكا بوها بيناتنا ما معنا حتى واحد. لا اله الا الله. والله الا انا وياه مشادين في الاخر بديت كنرطب شويه زعمانك. لا ما تبقايش دير هادي، لا الصحاب بلاش، لا هاد الخسره ندير الفلوس بلاش، اجي نفرشوا شويه ندفعوا وريقات نديروا هادي بشويه. هو كيبدل فيا داكشي اللي بغا وانا كنبدل فيه اللي بغا. هو ما بزز عليا وانا ما بززت عليه. داكشي حبيا قلت لكم حبيا. مالك واش ندير اليوتيوب؟ واش نتيا كتشوفي راسك في هذا اليوتيوب؟ عارفه راسك غديري شي محتوى؟ هذا هو اول سؤال قالوا لي. واش عندك شي محتوى غتحطيه في هذا اليوتيوب ولا غادي تجلسي في اليوتيوب؟ قلت لي لا، كاين محتوى غنديرو ان شاء الله، غير نتوكل على الله غيبان لي. راك عارف راسي عامر هذه السيتيكه هذه. قال لي سيري الله يسهل لك. وهو كان من اول الداعمين. ولكن وراجل واحد اخر ولا قلت لكم كيف ما كان الطلاق ديالي الاول، اسمح لي يا اخوان، بنادم ما كانش زعما كون حطيت الفرق ما كانش. واخا وانا راه ما كنشطحش ولا كندير شي حاجه، دايره محتوى الحمد لله كلشي كيحترمني. ولكن في المغرب لا، ولا واخا هو مغربي، ولكن العقليه اللي كنت انا يا زعمانك باها هي هذه. ما تفرضش عليا داكشي، غير زعمانك بيناتنا تفاهم، نجلسوا في الطابله، الا نديروا هذه
ما عجبتنيش، اجي نجلسوا اخويا انا وياك شويه يستراح هو وشويه انا نستراح، ماشي هذوك اللي كيجيبه هنا خرجي عليا من داري هو خرج عليا من داري عاوتاني هذاك مستوى منحط. لا ما احسن حاجه والسر ديال الزواج هو نهار الاول قول لي الصراحه، راه عارفه شي وحدين كذابين. وشوفي اللي بقى يكذب عليك بزاف ويجير لك، لا ما بلاش. عرفتي نهار تلاقيت مع مال قال صراحه عدي الدار زعما انا راه ماشي بحال خوتي نيشان فك مرتي، قال لي واخا تشوفي دارنا زعما الوالده ديالي وخواتاتي عايشين في هذا الخير وعندهم لوطيلات، انا راه على قد الحال خدام زعما عادي بحال دوك الناس، شي واحد سالاري عايش في المغرب بخير، واش تقابلي عليا ولا ما تقابليش عليا؟ كان قال لي من نهار الاول هذه نهار تلاقى معايا حتى انايا قلت الهضره اللي كاين، انا باغا كنقول البنات بحال هكا بيني وبينهم زعما كنبغي نشرح ليهم باش يكون ان شاء الله الزواج ديالهم بادي على هذا. وقولي لي اش كتقولوا هذا؟ كل واحد كيفاش كيشوف الحياه، انت اللي كتشوفي فيا، شوفي نظرتك للحياه اش باغا واش باغا تبقى جالسه غير في الدار عاجبك تربي وليداتك وتكبريهم هنيئا لك، بغيتي تقراي قول لي انا باغا نكمل قرايتي اخويا عندك تحبسني شي نهار انا راه باقي عندي، باغا تكوني فاعله جمعويه، بغيتي ديري شي مشروع، بغيتي تحلي شي حانوت مثلا ديري خياطه عندك في راسك، انت عارفه راسك غتجوجي وغادي تطاولي، ما تقوليش نهار الاول وانت عارفه راسك باغا واحد الحاجه وغتبقاي مخنوقه على قبله وغتطلقي شي نهار، لا ما قوليها لي خويا. كنتمنى عارفه داك الشيء كيجي مع الوقت، ولكن بنادم ما غتبقايش تجيري فيه، حنا راه عارفين، حنا العيالات كيقول لك راه طبي معاه، حنا شكون اللي غير طب معانا ما علينا. شوفوا ما بغيتش نطول عليكم، نتمنى نكون شرحت لكم بعض النقاط، ولا بغيتوا بحال هاد الفيديوهات ولا لايفات نشرح لكم بزاف، عارفه راسي بقيت مطلوقه ما كاين اللي ربطني. وتهلاو في راسكم، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا عندكم شي اقتراحات الفيديوهات نعاود ندير لكم ان شاء الله، وغنحط لكم الجزء الثاني كيفاش تلاقيت مع مالك وكيفاش بديت حياتي مورا الطلاق.